لكن زوجان لكن زوجان لكن زوجان لكن. يا مامو. مامو حاف كده؟ معناها نحن ماشيين كويسين خالص. اي والله انت عارفه يعني احنا اي حاجة انت تقوليها نحن حاضرين، تامر يا جميل. احمد انت متزوج؟ لا. سامحيني يا ساره. دي شنو الاخبار السمحة دي؟ طيب مرتبط يا احمد؟ والله ما مرتبط، لكن انت عارفه عندنا بيت جيراننا كده. مقتوله. ها؟ لا قصدي خليك في شغلك، ده زمن ارتباط ده. والله على قولك ما زمن ارتباط يا اخي، ان شاء الله نشوف هذا بيحصل شنو. طيب هاك امسك دي. ده شنو يا ماما؟ ده الراتب يا حمو. انا ما اشتغلت حاجة. ما الا تشتغل بس لانك ملتزم. والله يا ماما ما عارف اقول لك شنو، الله يخليك لنا يا اخي. يلا تفضل حناديك تاني. طيب. لا اتشهود قبل ما تموت لي رسام كافر في البيت هنا يا اخي. نبيلة حسبي الله ونعم الوكيل. يعني قال لي مطبخ يا فارس، يا اخي ارحموني والله العظيم تعبت يا اخي. معقولة كده منك ليه وداها لك انا ما لقى لي فرقه يا اخي بس يا اخي شربت هسه الشاي. الياس وين؟ يا اخي هسه بيجي عندها هسه بكون في الشارع. يا اخي قريبك ده زبالة والله العظيم كرهنا العيش عديك يا كده. اخي انت ما معقولة. هدي شوية الليلة ما رجعت كده، هدي شوية. هندجي هذا شفت يا هذا يا بوس جاي مداخل ليه؟ يا بوس الساعة 8 و3 ثواني، 3 ثواني. قلت الساعة 8 يعني الساعة 8، 8:03 خصم طوالي. يا بوس 3 والمرة ثواني. اللي بعديها طوالي طريق. ما تنرفزوني، قلة الأدب شنو؟ يا بوس السجاب قلة الأدب شنو في الموضوع ده يا بوس؟ عين أنت كمان عايز ترد علي؟ يلا مفصول أنت، اطلع برا. يلا ما توريني وشك، اطلع برا. يا فارس انا عملت شنو؟ تتكلم انا عملت شنو يا فارس؟ لا حول ولا قوة إلا بالله، يا الله الصبر يا رب العالمين. شنو المرض ده يا أخي؟ انا ما قلت لك ده حق الكبار، النسوان ده خرفوا، النسوان ده خرفوا خلاص. كيف ما فاهم؟ انت جاي شنو؟ هسه الدراما دي كلها لشنو؟ عشان احمد لحد هسي ما جا وهي منتظراه ودايراه. وانا ذنبي شنو مع احمد؟ تتفشى فيني ده كله، عملت لها شنو انا يا زلمة؟ والله تقتلك عديل كمان. اصبر ده البنات اهلي انا بعرفك. خليك منها. وين فايزه؟ ما شايفها وين فايزه؟ فايزه ده كمان خير. ام النصر دي كمان حقها براو واقفة لي تحت، قالت منتظراه وكان ما جا ما بتجي طالعه فوق. شفت كيف؟ يا اخوانا ده كلام شنو بيحصل في الشركة دي؟ ده كلام شنو؟ دي اسمها المراهقة المتاخرة، يعني تكبر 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 بعد ذاك تصغر زي البالونة. انا ده كله ما بيهمني، بيهمني حاجة ثانية خالص. انا الزول دي قالت لي خارج امشي ولا كيف يعني؟ اقعد. اصبر اصبر، هسه انت شايفني انا اتفاعلت مع الموضوع حاجة عادية جدا، بس خلي الفيل ده يهدى الامور بتظبط طوالي. يا زول عديله عديله. هاي شباب. قلبي هدي الفيل. اها انجا. تفضل حمو؟ تفضل. لكن زوجان لكن.